السلام عليكم، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحة لاباس؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة، وكنتمنى أيضا هاد الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال. اقتراح اليوم عبارة على كوكيز اللي كيحماقوا عليه لا الصغار ولا الكبار. الصراحة كيجي رائع وكيجي مقرمش. في في الفيديو السابق أو المقطع السابق غادي تلقاو الصوت القرمشة ديال هاد كوكيز. صراحة صدقوني كيجي رائع وناجح 100% ومقادير يعني في متناول الجميع. بلا ما نطول عليكم يلا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير عندي 150 غرام ديال الزبدة تكون جيدة من نوعية جيدة. عندي 80 غرام ديال الكاسوناد يعني السكر الأسمر. 80 غرام ديال السنيدة. عندي بيضة واحدة، معلقة كبيرة ديال النشا، كذلك عندي خمارة والملح، 40 غرام ديال الشوفان، 50 غرام ديال الكركاع مهرمش، و160 غرام ديال الطحين، و200 غرام ديال لي بيبيت دو شوكولا يكونوا غيش. بالنسبة للسكر الأسمر أنا درت 80 غرام، يعني 40 غرام ما بين السكر البني و40 غرام ما بين السكر الأسمر. نتوما إلا ما متوفرش عندكم السكر البني يمكن لكم تعوضوه عفوا السكر الأسمر يمكن لكم تعوضوه بالسكر البني، يعني أنا درت 40 يمكن لكم نتوما ديروا 80 غرام كاملة غير سكر البني. أنا درت الأسمر علاش كيعطي واحد التعليكة الكوكيز كيجي زويون، ولكن إلا كان متوفر. المهم درت الزبدة، ضفت ليها السكر، ضفت ليها الفاني، ضفت ليها السنيدة، ميلونجيتهم هكا مع بعضياتهم. كذلك غنضيف لها بيضة ونشا، وغادي نميلونجي عاوتاني المكونات مزيان حتى كينسجم ليا البيض مع الزبدة والسكر والنشا كيما كتلاحظوا. بالنسبة للكركاع راه ما محمرش، كذلك الشوفان حتى هو ما محمرش، يعني الشوفان خضر والكركاع حتى هو خضر. سمحوا لي. ضفت كذلك الشوفان 50 غرام. الصراحة جا واحد المذاق رائع صراحةً، وكما كتعرفوا أنه صحي وحتى للوليدات ملي كنوجدوا شي حاجة كنعرفوا أشنو كنعطيوهم. كذلك ضفت الكركاع المهرمش وضفت خمارة حمرا، وغادي نميلونجي هاد المكونات ونبقى نضيف الدقيق تدريجيا وأنا كنجمع غير بالأطراف د الأصابع، يعني بحال الطريقة اللي كنحضروا لي صابلي، ما كنعركوش وما كنعجنوش، يعني كنجمع غير بالأطراف ديال الأصابع حتى كنكمل ديك لا كونتيتي كاملة ديال الدقيق. كما واضح ليكم. من بعد ما غادي نحصل على واحد كرة ديال العجين، غادي نضيف لي بيبي دو شوكولا. يعني لي بيبي دو شوكولا من الأحسن أنكم تعبروهم وديروهم في الثلاجة يشدوا ديك البرودة مزيان. أنا ديجا كانوا عندي في الثلاجة، يعني كنحتفظ بهم في الثلاجة. إلا كانوا عندك غير انت حاطة ماء في المطبخ ديك لا كونتيتي اللي عبرتي درتيها ديريها في الثلاجة، تتبغي تخدمي بها عاد جبديها وضيفيها على العجين باش كيكون يعني شوكولا كيكون شاد في راسو، ما كيكونش واخد حرارة غرفة المطبخ، وملي كتضيفيه للعجين ما غاديش يطلق ليك. كنتمنى الفكرة تكون واضحة باش كيبانو لي كوكيز ويبان لي بيبيت دو شوكولا يعني باينين. إلا كان بحرارة غرفة المطبخ وحنا غادي ندخلوه في العجينة بيان سور غادي شوية يبقى يطلق ليكم. من بعد غطيتوه بواحد البلاستيك غذائي ودخلته الثلاجة تقريبا أنا واحد 3 السوايع خليته في الثلاجة، يعني عجنته في الصباح وخليته أنا واحد 3 السوايع حتى لنص النهار عاد بديت كنخدم به. كنشدو الكرات، الكرة عفوا وكنقسمها. أنا قسمتها على 5 ديال الكريات. المهم نتوما كتعبروها، ملي كتعبروا الكرة شحال فيها كتقسموها على 5 وغيجيكم لا كونتيتي كل كرة شحال غيكون فيها في الميزان ديالها، وديك الساعة كتبداو تعبروا باش كيجيوكم لي بودان مساويين. المهم كناخد الكرة الأولى كنشكلها على شكل بودان كما كتلاحظوا، وغادي نديرها في البلاستيك وغنروليها مزيان، نزيرها مزيان بحال الشكل اللي كنحضروا الكاشير أو بيان باش كنحضروا الدجاج رولي، كنزيروها مزيان وكنعقدوها هكا في الجوانب. وبيان سور دوك لي بيبيت دو شوكولا اللي كيطيحوا لينا وبيان داك الشوفان اللي كيطيح لينا بيان سور كنهزوه وكنتكيوه في ديك البودان ديالنا، وأنا غادي نروليه وغادي نزير مزيان وغنعقد. وبيان سور كنكون حاطة حدانا واحد الصينية وغادي نديرهم في شي صينية وغندخلهم للمجمد. بالنسبة للمجمد أنا تقريبا خليتهم واحد ساعتين المكانة في المجمد. يمكن لكم مثلا تحضريهم
بالليل وتقاديه بالليل وديريه في المجمد ليلة كاملة حتى الغد ليه وتقطعيه وتدخليه الفران. أما ديري الطريقة اللي درت أنايا، دخلته للمجمد أنا واحد ساعتين تلمكانة بما وجدت اللاطات ووجدت الفران درتو كيسخن على أقصى درجة فيه. ومن بعد ما كيجمد ليا كنحيد كناخد واحد البودان كنحيد ليه داك البلاستيك وكنقطع بشي سكين يكون حاد. وبالنسبة للحجم اللي بغيتوه نتوما، بغيتوهم كبار بغيتوهم صغيورين بغيتوهم متوسطين، أنا درتهم متوسطين. بيان سور خديت اللاطة درت لها بابي كويسون وغادي نحط الأنصاف ديال لي كوكيز ديالي. أنا حطيتهم هكاك كيجيو عشوائيا باش كيجينا مخرج بحال اللي كنشريو في الزنقة، يعني بحال داك الكوكيز اللي كناخدو لوليداتنا في الزنقة كيجي بحالو لا لا في الشكل ديالو ولا في المنظر ديالو. والمذاق أصلا حنا زايدين عليه الشوفان وزايدين عليه الكركاع راه كيجي رائع. بعد ما كيدخل الفران كما قلت لكم شعلت الفران على أقصى درجة. من بعد ملي كنبغي ندخلو كنقص لا طومبيراتور الحرارة كنديرها على 180 ولا 170 وكندخلو الفران الفوق والتحت. راه دغيا كيطيب وكيبقى كيتفكع لينا ما كياخد لكمش الوقت في الطياب في الفران. بعد ما كنخرجوه في الفران ما كنقيسوهش كنخليوه حتى كيبرد عاد كنقدموه. هانتوما كما كتلاحظوا سمعتوا واحد مقطع من الفيديو باش تسمعوا القرمشه ديال الكوكيز وكذلك تسمعوا حتى التقرميله ديالو. صدقوني كيجي رائع صراحه. وكما لاحظتوا المقادير بساط. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وانكم تشاركوه مع احبابكم والاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. ما تنساوش انكم تضغطوا على الجرس وديروا لي جيم باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. وكما العاده المقادير غتلقاوهم موجودين في صندوق الوصف يعني مكتوبين ومضبوطين. وبيان سور غنشارك معكم الفيديوهات السابقه اللي خاصين بالكوكيز. كما العاده غنقول لكم شهيه طيبه وفرجه ممتعه.